من الشقي؟ الشقي من لا يفرح إذا لقي الله. قد تحقق أمرا يعجبك يحسنك فتأتي به إلى مثلا أبيك، ربما بقدر الله أبوك لا يفرح بهذا الشيء. تأتي به إلى رئيسك في العمل، قد أنجزت شيئا لا يفرح رئيسك به. تأتي به إلى ولي أمرك لم يقابلك فيه بما تؤمل. تأتي به إلى أمك، كانت أمك مشغولة بأخيك. تأتي به إلى أي أحد تحب أو تجله، فلا تجد عنده فرحة كنت تتمناها. فكونك لم تحصل على الفرحة عنده شرعا لا يضيرك، لا يضرك، لا ينقص من قدرك البتة. لكن من الشقي؟ من يلقى أرحم الراحمين ولا يجد عنده الفرحة. من يلقى أرحم الراحمين ولا يجد عنده الفرحة. الله. من الشقي؟ الشقي من لا يفرح إذا لقي الله. قد تحقق أمرا يعجبك يحسنك فتأتي به إلى مثلا أبيك، ربما بقدر الله أبوك لا يفرح بهذا الشيء. تأتي به إلى رئيسك في العمل، قد أنجزت شيئا لا يفرح رئيسك به. تأتي به إلى ولي أمرك لم يقابلك فيه بما تؤمل. تأتي به إلى أمك، كانت أمك مشغولة بأخيك. تأتي به إلى أي أحد تحب أو تجله، فلا تجد عنده فرحة كنت تتمناها. فكونك لم تحصل على الفرحة عنده شرعا لا يضيرك، لا يضرك، لا ينقص من قدرك البتة. لكن من الشقي؟ من يلقى أرحم الراحمين ولا يجد عنده الفرحة. من يلقى أرحم الراحمين ولا يجد عنده الفرحة.